الترجي ديما سباق، ترجي Club Africain. الحمد لله يا ربي، كما سباقين في التيتروات وسباقين في الواحد، سابقين توا في les affaires وفي مستقبل الترجي، وش تخلي حاجة معناها نخموا القدام، نخموا للصغار المكشخين الصغار اللي يجيهم الوقت اللي يقولوا ترجي باش توحل. ان شاء الله بالرجال اللي موجوده، بالعباد الموجوده، الترجي ديما القدام. الترجي ديما يعني كما نقولوا، خلينا نقولوا تلوج، قد ما الاستحقاقات تكبر قد ما ديما الترجي يلوج على موارد جديده. معلوم، الاستحقاقات قد ما تكبر يلزمك موارد، معناها يلزمك فلوس، ما كانش ما تنجمش. راك تشوف، احنا كي نشوفوا الجمعيات الكبار اللي هم في العالم مجمع واللي قداش budget نتاعهم واحد، احنا كي لازمنا نلقاو الموارد باش نجموا نحاكوا الجمعيات هذوما. مو ساهل نهزوا زوز Champions League في ال foot ورا بعضها، نمشيو في ال hand، نهزوا في ال volley، راهو كله يلزموا برشا فلوس وبرشا دعم وبرشا امكانيات. والحمد لله يا ربي، بالحكايات هذوما واحد يبدا يخدم مخه مرتاح، سواء احنا موجودين، سواء يجي لي بعدنا، سواء الناس كلها تعرف اللي هي داخله تخدم في جمعية كبيره، ترجي تقعد ديما كبيره. الترجي خص برشا امتيازات باش يحفز الجماهير. معلوم، فما يلزم ساعة ساعة شوية امتيازات، شوية انت جمهور تدلو شوية شوية. يجي نقول لك ما جات وقت اللي surtout في ال période الكوفيد والواحد العباد قلقت من ستادات، الصغار ما عادش تدخل، معناها صارت حاجات اللي الناس خليوها تهرب. توا يلزمك تعمل حاجة باش ترجع العباد، باش تخلق l'espérance، باش تخلق l'abonnement. احنا وصلنا في عام عملنا 18500 abonnements، معناها من بعد طحنا طيحه واحده. توا c'est le moment باش العباد ترجع. السنة ان شاء الله 11 ولا 12000، ان شاء الله العام الجاي نخلطوا ل 20000. ان شاء الله تتسيب البلاد، ان شاء الله البلاد تتحسن باش تولي فما يسيبوا الجمهور يدخل والناس تدخل، هكاك تولي ان شاء الله نخلطوا نهار l'abonné اكثر من كل شيء. كلمة جمهور. جمهور الترجي يعرف اللي احنا رانا ديما نخدموا بقلب ورب، وديما قدرنا كان تيتروات، وان شاء الله السنة نكونوا موجودين في البلايص الكل. مرحبا بكم. donc الترجي هولدينغ، سامحوني باش نتكلم شوية بالفرنسيه. donc l'objectif وراء ال création تاع الترجي هولدينغ هو ال consolidation تاع les activités économiques تاع الترجي الرياضي التونسي في شركة قابضه هذه اسمها ترجي هولدينغ. naturellement راهو الفكرة ماهوش باش ندخلوا الترجي الرياضي التونسي كجمعية رياضية غير ربحية في ال bourse، نحن باش ندخلوا الترجي هولدينغ في ال bourse. donc ان شاء الله ترجي هولدينغ هو اللي باش يحتوي على كل الاشتراكات اللي عندنا في الشركات تاع الترجي، ومن بعد في مرحلة ثانية نحطوا ترجي هولدينغ ان شاء الله في ال bourse عن طريق الترفيع في راس المال. هذاك اللي باش نحلوه ان شاء الله لل public، وفرصه للمكشخين الكل ان شاء الله باش يوليوا يساهموا في القطب الاقتصادي نتاع جمعيتهم، واللي هي ان شاء الله تكون un événement réussi للمكشخين الكل. بعد ترجي بلوس، ترجي كلوب، نجم نشوفوا في افكار اخرى، مشاريع اخرى؟ ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. نحن وفات تعرف الجمعيات التونسية كل وترجي بما فيهم ترجي كلنا متطوعين، donc كلنا عندنا مشاغلنا الخاصة والشخصيه، donc ما نجموش نكملوا هكا avec le pôle économique. عملنا اللي نجموه حتى لتوا والحمد لله، déjà انجازات تسمى خارقة العادة وبارك الله في اللي سبقونا زاده. naturellement نحن كل جيل متصور لازم يجيب ال contribution نتاعو. ان شاء الله نكونوا ساهمنا باش نقدموا بالترجي الرياضي التونسي من ناحية المجال الاقتصادي. نجم نشوفوك في رئاسة؟ لا، انا في اخر assemblée وضحت الامور، قلت لهم راهو دخلت مع سي حمدي وان شاء الله باش نخرج مع سي حمدي، و de toute façon الترجي ولاده، donc ان شاء الله توجيو الناس يهنيونا كما ان شاء الله نكونوا هنينا المكشخين الكل. نجم تبدل رايك سي هاشم؟ صعيب شويه. كلمة للجمهور. نعم. جمهور الترجي. ان شاء الله فرحين ديما، وان شاء الله ديما مفرحينكم، خاطر راهو le rôle تاع الادارة à part التسيير تاع الجمعية كل هو انه يفرحوا المكشخين. معناها au-delà de كره دخلت في ال filet ولا، كي نروحوا نقولوا اليوم مكشخين بيتين فرحانين، هذيك احسن انجاز عندنا، وان شاء الله ان شاء الله ربي يدوم النعمه. ترجي كلوب c'est un concept في l'Espérance، كيف ما عودتكم l'Espérance كل مرة تجيب un nouveau concept. ترجي كلوب كيما حكينا قبيليكا elle fait partie d'un grand projet اللي هو كيفاش نجموا نعاونوا الجمعية باش نجيبوا الجماهير الترجي باش تساند وتدعم الجمعية ماليا. Avec حاجة intelligente. Donc on va lancer إن شاء الله في septembre Taraji Wallet, donc où on peut faire des transferts même بالدينار من اي بلاصه في الجمهوريه. Et on a lancé اليوم ترجي Club اللي هو باش يكون un groupe de personnes اللي باش يتقابلوا مره في الشهر pour faire du networking ويحاولوا يعاونوا الجمعيه. الدخول للترجي Club هو بخلاص 5000 دينار في السنويه. الترجي Club, c'est un socios? لا, pas du tout. ترجي Club هي ما هي خاطر ال socios, le concept socios هما يعملوا une association باش يعاونوا بها جمعياتهم. نحن نحترموا les socios الكل في العالم وتعرفوا انتم اليوم il y a des socios كيما في برشلونه ولا في الريال اللي عندهم فوق المليون adhérents، ولكن نحن الترجي ديما سباقه وديما عندها افكار وحدها وتو باش نلقاو ناس تنجز على منوالنا. الترجي Club هي مجموعه في وسط الترجي الرياضي التونسي، gérée par الترجي الرياضي التونسي، ماهيش جمعيه تساند في جمعيه. يعني الاداره نتاع l'Espérance هي بيدها اللي تنسق في كل شيء، هي اللي بيدها تدير في الترجي Club، هي بيدها؟ اكيد، الاداره نتاع l'Espérance هي اللي تدير في ترجي Club. شنو هي طموحاتكم؟ سمعنا برشا فلوس، اليوم تحكيوا على plafond تاع 5 مليون دينار. في ترجي Club اللي قلناه اليوم، قلنا l'objectif ان شاء الله و le challenge, c'est que في مده صغيره نخلطوا ل 5 millions de dinars، معناها نبداو عندنا 1000 membership، معناها 1000 membres في ترجي Club ب 5 ملايين يجيو 5 مليون دينار. ولكن طموحاتنا اكبر ياسر ياسر في ترجي Wallet. كيف ما شفتوا اللي نحن قلنا كان فما مليون espérantiste يدفع دينار مره في الشهر ندخلوا 12 مليار، وكان فما مليون espérantiste يدفع دينار مره في الجمعه ندخلوا 52 مليار في العام. الامتيازات هما باش يلقاو عندهم des réductions في برشا بلايص على اللي معمول فيه في كيما عاملين نحن في ترجي موبايل، معناها في ترجي Privilège باش يلقاو عندهم des réductions في نزل، عندهم تساكرهم نتاع استاد اللي ولات صعيب باش تلقى تسكره نتاع استاد اليوم على خاطر العدد صغير، باش تجيهم حتى لديارهم. عندهم les voyages نتاع l'Espérance وفما les networking, donc c'est les réunions هما mensuelles اللي باش يكونوا les jeudis de l'Espérance اللي باش يتقابلوا فيهم. عندهم امتيازات اخرين لصغيراتهم وعندنا des ventes privées في ترجي Store وعندهم خاصه الترجي Plus اللي عندهم عام ترجي Plus abonnement. Présence في les voyages، سمعنا les voyages privés تاع l'Espérance. Les voyages privés تاع l'Espérance, on va tirer au sort في chaque réunion تاع كل شهر، on va tirer au sort 10 membres من ترجي Club اللي باش يمشيو مع l'Espérance في التنقلات نتاعها الافريقيه والتنقلات العربيه. والحمد لله يا ربي اللي الترجي تتنقل برشا للخارج، ونحن اليوم كيف نقولوا الناس راه باش نربحوكم voyage، عندهم ثقه في الجمعيه نتاعهم وهما راهم لهنا باش يعاونوا الجمعيه وما يستناو في حتى شيء en contrepartie, mais الترجي دار كبيره وترجع ديما لل supporters نتاعها اللي حاجه تعطيها له. قد ما تفرحوا بالربح زاد تفرحوا بحاجات اخرين. حتى فما عدد تاع مخالفين؟ انا حتى اللي دخلت لهنا خليتهم في ال 45 ولا في ال 50 وهذا. Donc نحن ايش قلنا؟ فما ما نتصورش، ما نعرفش قداش توا، est-ce que 70 ولا 80، اما ال 70 هذوما كان كل واحد يجيب اربعه من الناس تو ناخذ 500 فيسع فيسع. شكرا.